السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير بخير وانتم كتشوفوا هاد la vidéo هادي. Alors اليوم جيت لكم une nouvelle vidéo اللي صراحة صورتها شحال هادي وما عجبتنيش. تصورتها، درت ليها المونتاج، درتها تحط في يوتيوب، تحطات، خليتها privée، عاود تفرجت فيها وما عجبتنيش ودابا كنعاود فيها. اول حاجه، الا كنتو خاصكم بعدا تعرفوا هاد la vidéo عاد نقول لكم الا كنتو intéressés بهاد la vidéo. المهم، الا جيتكم كنهضر في شكال ولا كنهضر بشوية ولا ماشي بحال اللي موالفه، راه غير حيت شحال هادي ما صورتش شي فيديو ونسيت كيفاش كنت، ماشي زعما نسيت، المهم مازال خصني عاد نزيد نتعود نهار نبقى نصور دابا فيديو، غدا فيديو، بعد فيديو، صافي غادي نعاود نتطلق، حيت شحال هادي ما صورت، راه شي تقريبا شي شهر ما صورت شي فيديو. المهم، هاد la vidéo هادي غادي تكون كيفاش كنصايب شعري bouclé ب lisseur، ماشي زعما طبيعي ولا شي حاجه ولكن بالحراره. صافي، هذا هو الفيديو. الا كنتو intéressés باغي تعرفوا كيفاش كنديروا لشعري les boucles بالحراره، بقاو معايا حتى الاخر. ما تنساوش تخليو لي like و subscribe و commentaire. يلا نبداو. المهم البنات، بالنسبة لل boucle كاينين جوج ديال الانواع ديال ال boucle. كاين ال boucle اللي كديريه بحال هكا على الطولة ديال شعرك، كيجيك ال bouclé غير من التحت، وكاين ال boucle اللي كديريه كتبداي، ها نتوما دابا ال boucle اللي كديريه على الطولة ديال شعرك، كتاخدي بحال هكا غير من هنايا، هاد la partie كديري ليها ال bouclage، وهاد la partie وهاد la partie، donc كيكون عندك ثلاثة ديال في النص، كيكون عندك ثلاثة اللي غديروا ليهم ال boucle. اما بالنسبة لل boucle اللي غديريه لشعرك كامل، فغادي تبقاي تاخدي من التحت هاد الطرف هذا بوحدو وتزيدي عاوتاني عليه هذا بوحدو، وتبقاي غادا وانتي طالعه باش كيجيك ال boucle منفوخ من هنايا وكيجيك كامل هابط. mais انا دابا في هاد la vidéo هادي، حيت عندي مراجعه خصني نمشي دغيا، غادي نتعطل الا درت ال boucle من الفوق كاع وداك الشيء. mais راه نفس الطريقه اللي غادي نخدم بها ال boucle من هنا من التحت، راه نفسها كيتخدم بها ال boucle اللي كتبقاي غادا وطالعه وكيجيك ال bouclé من الفوق. المهم صافي، انا غادي نبداو la vidéo. المهم، انا درت lisseur يسخن، لا 235. الصراحة واخا حيت فاش تخسرات لي ما بقاش زعما كتسخن بحال اللي كانت، ولات فيها الحرارة شوية شويه، ماشي بحال اللي كانت. المهم، غادي نقسم شعري هاد النص هذا بحال هكا، وغادي ناخذ، نبدا من هنايا، نبدا بهاد القصة هادي، ناخذ بحال هكا مشطه. المهم، راني قلت لكم البنات، نفس الطريقة اللي غادي ندير ال boucle من الفوق بحال هكا دار ال boucle من التحت. كنشدو lisseur بعدا، كيخاص يكون شعرك ضروري lisse. الا كان مثلا ما مصايبش اولا كان الا كنتي من النوع اللي كيكون شعره منفوخ، ما غاديش يجي زوين، غادي يجي من تحت bouclé وغيجي هنا من الفوق. ضروري خاصك ديري شي كاسكيط ولا شي حاجة باش ما يبقاش داكشي في شكل يبان في شعرك. داكشي علاش كيخاص ضروري الشعر يكون lisse. المهم، كنشدو lisseur، كندوروه لهاد الجهة هادي، المهم كندوروه لعندنا. اوه، كنت نتحرق. وكنبقاو غاديين ونهبطو بشويه، كل ما عطلتي كل ما مزيان، ولكن عاوتاني ما تعطلوش بزاف تيتحرق لكم الشعر. هانتوما كيف ما كتشوفوا، ها هي دغيا دارت، ولكن من التحت ما دارتش مزيان حيت ما عطلتش. كل ما عطلتو كل ما جاكم هذاك الشيء مزيان. شفتوا البنات؟ المهم، هادشي اللي هنايا راه غادي تهبط ليا دابا شويه، غتهبط اولا الا ما عجبكمش نتوما هاد l'effet هذا يبقى لكم من هنا، ساهله، غديروا بحال هكا، ها هي هبطات من هنا. المهم، انا هادشي راه دابا شوية غادي تطلق ولا تتسالوا، من بعد حلوهم وغادي يجيكم داكشي من الفوق، alors que نتوما راكم صايبتوهم غير من الفوق، يعني ما صايبتوش كل زغبه بوحدها باش يعطيكم داك ال volume كامل. دابا غادي ناخذ deuxième partie، هي هذه. كون صايبتو بالطريقة الاخرى، كنتو هاد البلاصة هادي، دابا هادي باش نشرح لكم، كنتو هادي غتصايبها بوحده وهادي بوحده وغتجي وحده فوق وحده، ولكن دابا حيت كنصايبو ال bouclé غير اللي تيكون لتحت، داكشي دابا غادي نصايبوهم بجوج في دقه بحال هكا، وغادي ندورو البابيليس عندنا والشعر حتى هو غيدور لديك الجهه. ها هي تصايبات، حيت يمكن جات الزغبه كثيرة صافي. المهم، هاني صايبتها دابا. هادشي كامل البنات راه في الاخر غادي يتحل وغادي يولي boucle عاطي. دابا غير حيت يلاه مصايبينهم. داكشي علاش دابا غادي ناخذ زغبه اخرى بحال هكا. كون البنات صايبتو كل زغبه بوحده باش يجيكم ال bouclé هكا طالع، كون كنتو غادي تصايبوا هاد الاولى بوحدها، هاد la partie وهاد la partie بوحدها، وعاد هاد الثاني تزيد تقسمها على جوج. المهم هادو بالنسبة للبنات اللي غادي يبغيو يصايبوا ال boucle كبير. نفس الحاجة غادي ندور لهاد الجهه. زغبه بزاف. خديت زغبه كبيره، دابا نقصها. كنديرو بحال هكا كنبقاو غاديين بشويه. شتي؟ شهيتني انايا. شهيتك باش طيب شعرك. المهم البنات الطريقة راه قلتها لكم، راه كتشدي lisseur كتدخلي الزغبه لمخك، للجهة اللي فيها مخك. شتي دابا عاد صايبات مزيان. كل ما كانت الزغبه ما كثيراش بزاف كل ما كتصايب حتى الشعر مزيان. ولكن مثلا دابا حيت الا كنتو مزروبين، شحال الساعة ناريس، الا كنتو مزروبين راه ما غاديش تبقاو. شنو هو هذا؟ ويلي ويلي نسيت هاد الشعر هذا. هي هاد la partie هادي. المهم شفتوا البنات كيفاش كيجي زوين. عاد فاش غنحلو غيولي ازين هادشي. الا ما تليساش ليا دابا حيت شعري ما بقاش كيشد ليا كاع ال boucle. كنديرو بحال هكا وكندورو البابيليات. ها نتوما نعاود معكم هاد اللعيبة لاخر مرة. كديري بحال هكا وكدوري البابيليز لهاد الجهة، صافي automatiquement الشعر حتى هو كيدور، كتبقاي غادا هابطة بحال هكا. بحال هكا. هادي بقى فيها هاد اللعيبة. ما عرفتش واش نعاودها ولا بركة عليها، ما عرفتش، يمكن بركة عليها، ما عرفتش، ما قنعتنيش. غادي نحلها ونعاود كل طرف بوحدو باش يجيني شوية ديال ال volume، حيت انا صراحة كنت باغا نصايب الاخر ال bouclé الاخر اللي تجي باش يجيني ال volume في شهرين، غير حيت دابا ما عنديش الوقت صراحة. الاغلبية ديال الناس كيقولوا لي كيجيك شعرك bouclé حسن بزاف من lisse. واش حيت ديما كيشوفوني بال lisse اولا حيت بصح ال bouclé كيجيني حسن؟ OK صافي بارك على هادي. باقي ليا في النص ديال شعري باقي ليا غير هاد la partie هادي. اوه ضرني ظهري البنات. لا تقولوا ما كنتعذبش، راه تنتعذب. يا يعجبني هاد ال boucle. Oh my God ناري ولات فيها هاد ماشي تا oh my God، oh my God. المهم كنديرو lisse. المهم هادي غنقسمها حيت غليظة بزاف. ها نتوما البنات غنعاود نوريكم. ديروا لهادي بحال هكا. هاي المهم انا رجعت لكم البنات، هاني صايبت نص ديال شعري. كيف ما وريتكم هذيك هي الطريقة. راح كنشدو lisseur وكندخلو فيه الشعر وكنديرو بحال هكا صافي وكنبداو نصايبو. بالنسبة لهاد الجهة هادي نفس الطريقة، ولكن نفس الطريقة غير هي غندخلو الشعر لهاد الجهة هادي. ديما كندورو lisseur للجهة فين كاين المخ ديالنا، فين كاين المخ زعما فين كاين الراس ديالنا صافي. دابا بقات ليا هاد النص هذا غادي نصايبو تا هو. قولوا لي دابا اما احسن lisse او لا boucle؟ لا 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 boucle. انا صراحة كيعجبني راسي بال boucle. Oh my God علي ناري، عاوتاني غادي نقول oh my God، oh my God عليا، يا الهي عليا يا الهي. المهم غادي ندير نفس les étapes. غادي نبدا بالكصه هي الاولى. ما عرفتش نبدا بالكصه، نبدا بالكصه. هي تصايبات ليا حيت زدت فيها الشعر فاش درت بحال هكا باش تهبط. فاش درت غير شوية ديال الشعر ما دارتش ليا بحال كبيرة. نعاود نهبط هادو، ماشي نهبطهم نبوكليهم. OK المهم من هنايا راه هبطو باش تجي هادي بحال هادي. ناخد خصلة اخرى ديال الشعر. في خبركم انا ديما كتجيني هاد الجهة صعب من هاد الجهة، داكشي انا ديما كنبدا بهاد الجهة هادي، ديما كتجيني هاد الجهة صعيبة ما عرفتش علاش. غادي ندور هاد الجهة وغادي نبقى غادا نازله. تحرقت، شفتوا الدخان ناري كنشوط شعري ناري ناري ناري. انني كملت واخيرا. كيف ما غادي تكونوا شفتوا بانني لقيت صعوبة في هذه الجهة هذه، راه قلتها لكم déjà، حضرتني رجعت ما حركتهاش. قلتها لكم قبيلة بانني انا ما كنعرفش نصايب مزيان الجهة اليمنيه. الا لاحظتوا بان الجهة اليسريه جاو les boucles قلال، والجهة اليمنية جاو les boucles كثر، يعني فهمتوا بزاف ديال الزغبات خديت وانا خديت الزغبات قلال، حيت هاد الجهة هادي كتعذبني، وراه غتكونوا لاحظتوا في الفيديو كتبقى تطلق ليا وما كتبقاش تصايب مزيان. ما عرفتش صراحة نتوما واش نتوما غادي تلقاو هاد المشكل ولا لا، ولكن انا ديما حتى زعما فاش كنكون كنصايب lisse هاد الجهة هادي كنبدا بها هي الاولى، حيت هي اللي دغيا كتصايب ليا وكنرتاح فيها. بلاش بالنسبة لهذاك ال boucle اللي كنهضر لكم الاخر، اللي الا بغيتو تبداو راه فاش كنتو غادي تصايبوه راه غادي تصايب لكم من هنا. donc حتى هاد la partie هاد نوريكم باش تفهموني علاش كنت كنهضر لكم. فاش غادي تبقاو تصايبوا من التحت وانتم طالعين، راه حتى هادشي اللي هنا اللي عندي انا خاوي كامل غادي يكون عندكم نتوما bouclé. هاد la partie كاملة تاع اللي عندكم في راسكم كاملة ما غاديش تكون حتى شي حاجة lisse. دابا انا راه باقي عندي هنايا الفوق lisse، فهمتوني البنات؟ هذاك الشيء اللي كنت كنقصد لكم. donc اللي باغية هذيك le volume راه نفس الطريقة دير lisseur، ولكن راه تبداه تبقى غادا وطالعه غادا وطالعه، ما تبقاش غادا بحال هكا على الطولة ديال شعرها. المهم قولوا لي كي جاني، ها هو ال résultat، واللي صايبات بهذه الطريقة هذه وصدقات ليها قولوا لي تحت في ال commentaire باش زعما نحس بانني فدتكم بشي حاجة او لا نفعتكم بشي حاجة. وصافي. المهم احكي بغيت نقول لكم شكرا بزاف حيت ما بقى لينا والو والو ونوصلوا ل1000 abonnés. شكرا بزاف بزاف على اي واحد زعما اشترك في القناة ديالي وكل شيء. نتمنى انكم تبارطاجيو لي مع اصحاباتكم، مثلا اللي صاحبتها كانت باغية تعرف كيفاش كتصايب شعرها bouclé تمشي تبارطاجي لي صاحبتها باش صاحبتها تشوفني. المهم بلا ما نزيد نطول عليكم اكثر في هذا الفيديو هادي، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. وما تنساوش تخليو لي في les commentaires كي جاني شعري، اولا واش زعما جربتوا الطريقة واش صدقات لكم ولا ما صدقاتش لكم. وما تنساوش تقولوا لي حتى شنو النوع ديال les vidéos اللي تبغوني نوريكم، اولا شي حاجة نكون كنعرف نصايبها انا ونقول لكم زعما كيفاش كتصايبوا هذا الا ما كنتوش عارفين، واي نوع ديال les vidéos بغيتو. وصافي بلا ما نزيد نطول عليكم اكثر من هكا، راه واخا قلت لكم قبيلة غنبقى نطول عليكم. الا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تخلوا لي like وتبارطاجوه كيف ما قلت لكم، وما تنساوش تخلوا لي commentaire زوين بحالكم، ونتلاقاو الفيديو الجاي ان شاء الله. Görüşürüz. البنات باش غير نوريكم انني شوفوا قبل ما نمشي للمراجعه، ها هو صافي كيف ما كتشوفوا هو تحل لي شعري، ما بقاش ليا بحال اللي كنت كنوريكم قبيله، ولكن quand même زوين كيبقى فيه داك ال volume ديال انه ماشي lisse.